Les étudiants SV5, bonjour et bienvenue dans la correction d'exercice numéro 6, génétique des populations. Donc voilà notre exercice. Le locus A est représenté par deux formes alléliques grand A et petit a. La fréquence de l'allèle grand A est P, celle de l'allèle petit a est Q. Donc ما قال لينا والو sauf que واحد اللوكيس كيتكون من deux formes alléliques grand A et petit a. Le grand A on le symbolise la fréquence diélo par P et la fréquence de petit a par Q. Dans une population, le taux de mutation directe U est deux fois celui de la mutation reverse V. Quelles seront les fréquences de grand A et de petit a au point d'équilibre? Donc, حتى نعرفو شنو هي la mutation و شنو هما les taux de mutation direct et reverse و عاد نعرفو شنو هما les fréquences au point d'équilibre. Donc voilà, غادي نشوفو la mutation ديال واحد l'allèle ou notre allèle. Donc par exemple عندنا واحد l'allèle grand A واحد la population فيها des allèles و فيها des phénotypes و فيها des génotypes bien sûr. Par exemple grand A et petit a des phénotypes. Par exemple homozygote dominant, hétérozygote et homozygote récessif. Donc هاد la mutation تقدر تحول هاد l'allèle petit a en grand A ou bien هاد l'allèle grand A en petit a. كيفاش داكشي بحال هكا par exemple عندنا هنا هذا هو l'allèle grand A وهذا l'allèle petit a. يقدر هاد l'allèle يتحول ل petit a ويقدر هاد l'allèle petit a يتحول en grand A. هاد لو طو دو ميتاسيون من l'allèle dominant en allèle récessif كنرمزو ليه par U و لو طو دو ميتاسيون دو l'allèle récessif vers l'allèle dominant كنرمزو ليه par V. دونك كيفاش يقدر يتحول هذا لهذا او للعكس؟ par exemple عندي هاد l'allèle A par exemple كيتكون من لي باز ازوتي A T C G. par exemple جات واحد لا ميتاسيون قبل ما تجي لا ميتاسيون نديرو بعدا l'allèle petit a. هاد l'allèle petit a par exemple يكون A T G G. جات واحد لا ميتاسيون بدلات ليا هاد السي بدلاتها لي بار جي دخلات جي في بلاصة السي. شنو غيوقع لهاد لاليل هذا؟ شنو غادي يصبح؟ كان ا تي سي جي غادي يصبح ا تي جي جي. وشنو هي ا تي جي جي؟ هي لاليل ريسيسيف بتيتا. دونك ها انا تحولت من لاليل كرونتا لاليل بتيتا. وهاد التحول من لاليل كرونتا لاليل بتيتا يعني من لاليل دومينو لاليل ريسيسيف لوطو ديالو كنرمزو ليه ب اي. وإلا جات واحد لا ميطاسيون دخلات لي السي في بلاصة هاد الجي شنو غادي يصبح هاد لاليل ا تي سي جي. وشنا هي ا تي سي جي؟ هي لاليل دومينو كرونتا. دونك غادي نكون تحولت من لاليل ريسيسيف لاليل دومينو. دونك فاش كنمشي من لاليل ريسيسيف لاليل دومينو كيكون لوطو دوميتاسيون هو في. شنو هو هاد لوطو دوميتاسيون؟ هاد لوطو دوميتاسيون هو لو نومبر دي فوا دو شونجمون ديال واحد لاليل او نوتر لاليل. باغ اكزومبل هنا عندي من كنقول هاد او من لاليل كرونتا لاليل بتيتا هو لوطو دوميتاسيون دو كرونتا اون بتيتا بوندون واحد لا جينيراسيون او بيان بوندون واحد لوطو معين ولا دو جينيراسيون ولا اللي كان. يقدر يكون باغ اكزومبل 4 فوا، تقدر تكون او تيغال 4، تقدر تكون اي تيغال 3، تقدر تكون اي تيغال، وهذا في نفس الشيء حتى هو يقدر يكون واحد العدد معين، يعني عدد المرات ديال التغير ديال هاد بتيتا اون كرونتا في بوندون اون جينيراسيون ولا بوندون دي جينيراسيون. نمشيو لا كيستيون كيقول
quelles seront les fréquences do grand A et petit a au point d'équilibre. دونك قبل ما نمشيو باش نحسبو هاد لي فريكونس au point d'équilibre عطانا في لي دوني que la mutation directe U est égale 2 fois V. بمعنى U est égal 2V. شنو هي est égal 2V؟ هي إلا كان U est égal إلا كان V est égal 3 غادي تكون U est égal 6. إلا كان V est égal 2 غادي تكون U est égal 2 fois 2 اللي هي 4. هي مضوبلاها. دونك باش نحسبو هاد لي فريكونس ا ليكيليبر تنحسبو بهاد لا غولاسيون هادي اللي غادي تكون جديدة. لا فريكونس دو لا لين غروندا اللي هو P1 est égal à P0 plus VQ0 moins U P0. دونك فاش كنسمعو ليكيليبر كنفهمو بلي راه كاينه واحد دلتا، كاين واحد التغير، يعني فواحد اللحظه غيوصل ليكيليبر، فواحد اللحظه غادي يولي يفوت ليكيليبر، وقبل ما يوصل ليكيليبر غادي يكون قل من ليكيليبر. هادشي هذا كنعبرو عليه بدلتا دو بي اولا دلتا دو كي الا كنا كنحسبو كي. دونك دلتا دو بي ايتيغالا ديما فاش كنسمعو دلتا دو بي ولا دلتا دو تي ولا دلتا ديال شي حاجه كتساوي هذاك لو نومبر فينال موان لو نومبر انيسيال. باغ اكزومبل هنا هو بي ان موان بي زيرو. بعدا علاش بي ان؟ لاننا كنحسبو في لا جينيراسيون جي ان موان بي زيرو. موان بي زيرو هي بي ديال لا جينيراسيون الاولى اللي هي لا جينيراسيون جي زيرو. au point d'équilibre بعدا هادي est égal V Q0 moins U P0. au point d'équilibre قبل من لا point d'équilibre P1 moins P0 est égal V0 VQ0 moins UP0. علاش VQ0 moins UP0؟ علاش؟ لأن هاد لوطو هذا لوطو غاني وهذا لوطو بيرد. هاد لوطو اللي كيمشي لي من هاد لالي الكرونطا لالي البتيطا، حيت حنا دابا كنحسبوا لا فريكونس ديال لالي الكرونطا كنسميه لو بيرد دو طون ولا لو بيرد. المهم داكشي اللي خسراتو ا تحول من كرونطا لبتيطا الدومينو للغيسيسيل، هذاك الشيء خسراتو هو يو بي زيرو، وهذاك الشيء اللي ربحاتو هو فيكو زيرو. الرابح اللي ربحات كنديرو لها بليس واللي خسرات كنديرو لها موان. داكشي علاش هنا بليس وهنا موان. دونك او بوين ديكيليبر هاد دلتا دو بي كتصبح لينا كتساوي زيرو. علاش كتساوي زيرو؟ لان كتكون قد بي ان قد بي زيرو. او بوين ديكيليبر راه ما كتبقاش بي ان بي زيرو، راه نقدروا نرمزوا لها حتى بي ايكيليبر موان بي ايكيليبر. بمعنى الا كان هنا 0.5 هنا 0.5 و 0.5 موان 0.5 يتيقال شحال؟ زيرو. دونك صبحات لينا هادي زيرو. حنا خصنا نحسبو لا فريكونس دو ا، بقات لينا نخدمو بهادي. دونك VQ0 est égal UP0 اللي هي V fois 1 موان P0. هنا بعدا ما نبقاوش كنخدمو في الزيرو لاننا كنقلبو على ليكيليبر. دونك P équilibre و Q équilibre 1 موان P équilibre est égal à U P équilibre. علاش هنا 1 موان P équilibre؟ لان عندنا P équilibre بليس Q équilibre est égal à 1، يعني Q équilibre est égal à 1 موان P équilibre. هي هادي جبت لها لا فالور ديالها.
Q équilibre la valeur ديالها هي 1 moins P équilibre est égal à UP équilibre. Donc إلا نشرناها هي V moins V P équilibre est égal U P équilibre اللي هي V est égal UP équilibre plus V P équilibre. هذه جات لهنا V est égal P équilibre factoriel U plus V. ومن هنا P équilibre est égal V V sur U plus V. وعندنا U est égal 2V. طاها لينا في لي دوني، بمعنى نعوضو هاد U بلا فالور ديالها اللي هي 2V غتصبح P équilibre est égal V sur 2V plus V اللي هي V sur 3V اللي هي 1 sur 3 est égal à 0,33 وهذه هي P équilibre. Donc إلا كان P équilibre est égal 0,33 غادي تكون Q équilibre égal à 1 moins 1 sur 3 ou bien moins 0,33 بحال est égal à 3 moins 1 sur 3 اللي هي 2 sur 3 اللي هي 0,67. وها حنا حسبنا P équilibre et Q équilibre. La deuxième question, c'est la sélection n'affecte que les homozygotes récessifs. Quelle sera la fréquence de l'allèle grand A après une génération de sélection lorsque petit a S est égal à 1, B oméga est égal à 0,4. Donc في la deuxième question غادي ندخلو le deuxième facteur اللي هو la sélection. ما فيها باس إلا شرحنا شوية شنو هو la sélection. إلا خدينا par exemple شي واحد par exemple مربي واحد لا بوبيلاسيون، مثلا مربي فيرات صغيورين par exemple 20 souris مربي واحد لا بوبيلاسيون من الفيران. هاد لي 20 سوغي par exemple عندهم لو فينوتيب بي اي لو فينوتيب نوار، لو فينوتيب بلانش اي لو فينوتيب نوار، مربيهم في واحد لو ميليو بلان par exemple في الطحين. هاد لي 20 سوغي عندنا هنا par exemple 12 هنا 8. هادو لو جينوتيب ديالهم هكا، هادو لو جينوتيب ديالهم هكا. لا فريكونس حيت هاد لا سيليكسيون حتى هو كيأثر على لي فريكونس، سواء لي فريكونس جينيك ou bien génotypique. دونك par exemple هنايا بما انها عندنا 20 سوغي فهادشي كيعني كو لو توتال ديال لي زاليل غادي يكون 40. دونك لا فريكونس دو لاليل غروند بي ايغال شحال؟ هادي راه غير عدي 12 ديال بي بمعنى 24 اليل، 24 sur 40 اللي هي 0,6. لا فريكونس دو لاليل نوار est égal à عندي لو نومبر ديال لي زانديفيدو 8 بمعنى 8 فوا 2 اللي هي 16 sur 40 اللي هي 0,4. دونك كيفاش يمكن لهادو يتشونجاو؟
الى هاد السيد اللي مربي هاد الفيران واحد النهار بان ليه يجيب واحد لوشة، جاب واحد لوشة لهاد الفيران، اشنو غادي يفترس هاد لوشة؟ بطبيعة الحال غادي يبانو ليه لي سوغي نوار، باسكو هو كاين فواحد لو ميليو بلان، ما غاديش يشوف هادو، دونك غادي يسيليكسيوني هادو، هذا هو السيليكسيون. غاي سيليكسيوني هادو بمعنى شحال غتبقى عندي في لا بوبيلاسيون؟ كانت 40، غادي تصبح موان كانت 20، غادي تصبح موان 8 اللي هي 12. هادشي اللي غيبقى عندي، بمعنى غيبقى عندي غير هادو. دونك هنا لا فريكونس كيفاش كيتغير؟ لا فريكونس دو بي غادي يطلع، غادي يصبح ان. علاش ان؟ لان غتصبح ليه 24 سيغ لونسومبل ديال لي زاليل، ما غيبقاش 40، غيولي 40 موان 16 اللي هي 24، وبالتالي غادي يكون واحد. دونك هذا غيطلع لواحد، ولا فريكونس دو ان غادي يهبط للزيرو، وهكذا. هذا هو لا سيليكسيون. واخا حنا ما غاديش نخدموه بهاد لا ميثود هادي في هاد ليكزارسيس، ولكن باش تاخدو واحد الفكرة عامة على لا سيليكسيون. وندوزو ليكزارسيس ديالنا. في ليكزارسيس كاين si la sélection n'affecte que les homozygotes récessifs, quelle sera la fréquence de l'allèle grand A après une génération de sélection lorsque S est égal à 1. خصنا نعرفو بعدا هو هادوك لي دو كويفيسيون S بلس أوميغا بجوج بهم est égal à 1. دونك في هاد الحالة اللي عندنا S est égal à 1 بمعنى أوميغا est égal à 1 موان 1 اللي هي 0. دونك أوميغا غادي تصبح 0. علاش 1 موان 1 est égal à 0؟ باسكو S est égal à 1، دونك أوميغا est égal à 1 موان S اللي هي 1 موان 1 اللي هي 0. واللي خصنا نعرفو هو هداك أوميغا هو لو دوغري دافونتاج دو سورفيفرون ديال واحد لو جينوتيب جوسكا لا فاز أدولت، وهداك اس هو لو دوغري دو ديزافونتاج ديال سورفيفرون ديال واحد لو جينوتيب جوسكا لا فاز ادولت. يعني الا كبرات هاديك اس كتصغر هاديك اوميغا، دونك كيكبر ديزافونتاج باش يعيش لنا واحد لو جينوتيب، وكيقلال لافونتاج باش يعيش. دونك بالنسبه لهنا بهاد الطريقه باش كنحسبوا لي جينوتيب هما هادو. لي فريكونس افون لا سيليكسيون هما هادو بي كاري دو بي كي اي كي او كاري، ما تبدلات فيهم حتى حاجه لانهم افون لا سيليكسيون ماشي ابري. هنا لا كويفيسيون دادابتاسيون اللي هو اوميغا اللي ايغال ان موان اس. فهاد الحاله هاد لا سيليكسيون قالك هو نافيكت كو لي زوموزيغوت ريسيسيف، ما كي انفيكتيش هادو، سوف كو هادو هما لي كيكون لا سيليكسيون كونتر لي زوموزيغوت ريسيسيف، ماشي كونتر هادو ولا هادو. دونك هنا غيبقى لا ميم فريكونس، ما غاديش يتبدل، هذا هو اللي غادي يتبدل. دونك هنا غادي تبقى عندي بالنسبه لو كويفيسيون هو لافونتاج هو واحد. علاش؟ لان في هذه الحاله غادي نعتبرو اس اي ايغال زيرو، يعني ان موان زيرو هي ان، وهنا ان، وهنا ان موان اس اللي هي زيرو. علاش؟ لان هاد اس كتساوي واحد، واحد ناقص واحد هو زيرو. علاش؟ لان كيف ما قلت هذاك لا سيليكسيون كونتر لي زوموزيغوت ريسيسيف، ماشي كونتر هذا ولا هذا. دونك لا فريكونس ابري لا سيليكسيون شنو غادي يصبح؟ بي كاري فوا
فوا أوميغا اللي هي ان، يبقى يعني يبقى هو بي كاري. هنا دو بي كي فوا أوميغا اللي هي ان اللي هي دو بي كي، مغاديش تبدل. أما هنا فغادي يصبح زيرو كي كاري فوا أوميغا يتيغال زيرو. علاش؟ لأن أوميغا كتساوي زيرو. وعلاش هاد أوميغا كتساوي زيرو؟ لأن كتساوي ان موان اس اللي هي ان موان ان اللي هي زيرو. دونك بالنسبة لا فريكونس باش نحسبوه دين فاسو جينيرال، لا فريكونس توتال est égale à P carré plus 2PQ plus Q au carré. ولكن هاد Q au carré فيها المشكل، هاد Q au carré مضروبة في زيرو لأن أوميغا كتساوي زيرو. مضروبة في زيرو كتصبح لي هادي زيرو، دونك غتبقى فريكونس توتال أولا الفريكونس دو أ إيتيغال، باش نمشيو ديريكت فريكونس توتال بلا ما نعاودها هي بي كاري بليس دو بي كي، هذا زيرو صافي مبقاش. دونك لا فريكونس دو أ هو بي أو كاري بليس بي كيو، بي كيو بيان سور إكيليبر على من على بي كاري بليس دو بي كيو. علاش ما زدتش هنا بليس كيو كاري؟ لأن كيو كاري فوا زيرو إيتيغال زيرو. دونك بقى لينا غير ابليكاسيون نيميريك. قبيلة حسبنا شنا هي بي كاري وشنا هي بي à l'équilibre هي 0.33 au carré plus 0.33 fois Q اللي هي 0, Q équilibre 0.67. donc على 0.33 au carré plus 2 fois 0.33 fois 0.67. application numérique غادي تخرج fréquence دو A est égal à 0.59 اللي هي P1. احنا خرجنا لا فريكونس P1. لا فريكونس P1 يعني ابخي لا سيليكسيون اللي جانا في هاد لي زوموزيغوت ريسيسيف. دونك هذاك لا فريكونس اللي كان في ليكيليبر 0.33 صبح في الجينيراسيون جي ان صبح 0.59. دونك بقى لينا لا فريكونس دو بتيتا ايت ايغال ا 1 موان 0.59 ايغال 0.41. او بيان نحسبوه بلا ميم ميثود بحال هنا. لا فريكونس دو بتيتا est égal à Q carré plus PQ sur Q carré plus P carré plus 2PQ. طبيعة الحال هادي فوا أوميغا اللي هي زيرو، دونك هادي هي زيرو، هادي حتى هي في زيرو تيغال زيرو. شنو بقى لينا؟ بي كيو على بي كاري بليس دو بي كيو اللي هي بي كيو سيغ، باش حتى الا لقيتو شي علاقات تعرفو منين جايين، سيغ بي فوا بي بليس دو كيو. عملت بي من هنا، دونك هاد بي كتمشي مع هاد بي، شنو كيبقى؟ كي سيغ بي بليس دو كي. شنا هي بي؟ بي هي ان موان كي، دونك هي نكتبها هنا هي كي سيغ ان موان كي بليس دو كي. دو كي موان كي هي ان كي، دونك هي كي سيغ ان موان كي بليس دو كي هي بليس كي. ونعوضوه بلي فالور اللي هما 0.67 سيغ ان بليس 0.67 اللي هي 1.67 est égal à
0,40 وشي حاجة هنايا. دونك احنا جاوبنا على لا فريكونس ريسيسيف بجوج ديال لي ميثود. الوغ في الحالة الثانية، في الحالة بي، عندنا اوميغا est égal à 0,4 بمعنى اس est égal à 0,6. 1 moins 0,4 هي 0,6. دونك دو ميم فاسون غادي نحسبو لي فريكونس تاعنا لي جينوتيب. لي فريكونس افون لا سيليكسيون ممقيوسينش قاع. الكويفيسيون دادابتاسيون اللي هو اوميغا est égal à 1 moins اس. 1 moins اس يعني هنا ما كاينش لا سيليكسيون، يعني غتبقى لينا لو كويفيسيون ديال لافونتاج كامل ان لو ديزافونتاج هنا دخل اللي هو 0,6. 1 moins 0,6 اللي هو 0,4. دونك لا فريكونس ابخي لا سيليكسيون بي كاري فوا 1 دو بي كي فوا 1 هنا كي كاري فوا 0,4. بالتالي غادي نشوفو شحال غتخرج. لا فريكونس دو 1 اللي هي بي 1 هاد الحالة هادي هي بي كاري بليس بي كي على بي كاري بليس دو بي كي بليس هادي ما تانيلاتش لانها كاينه 0,4 ماشي 0، دونك ما غاديش تانيلا. ابخي لابليكاسيون نيميريك غادي تخرج 0,045 وكي ان هي 1 موان 0,45 اللي هي 0,55. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء، واللي ما فهمش شي حاجه يتواصل معايا، وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم.